السلام عليكم، bonjour les amis. اليوم رانا عند la famille بلوان في salle des fêtes الطاوس مع l'équipe زينة تاعي toujours. ربي يقدرنا ان شاء الله. ربي ان شاء الله خونا العريس. خلاص طاجين من حلو صديقي يا. كنا في الشام 6 كيلومتر. هذا واحد واحد. واش شرب رضا؟ زيد لي معاك السك وزيد. طاجين حلو ها ورا خويا ها ورا.